صباحكم خيرات حسين. طيب، عايزة أشارك معاكم حاجة كده لطيفة ظريفة جت في بالي. ناس كتيرة قوي لما بنبدأ ياخدوا خطوات جديدة، كارير جديد، عايزين يعملوا شغل جديد، عايزين ياخدوا حاجة، يبدأوا خطوة في أي حاجة، أي هدف هم عايزين يمشوه، وبياخدوا رأيي فبقول لهم ابدأوا، يلا خدوا الخطوة وابدأوا. فيقولوا لا، احنا مش هنبدأ غير لما نخطط للمراحل بتاعتنا والخطوات بتاعتنا. فأنا عايزة أقول لكم على حاجة، احنا محتاجين ان احنا نعرف الخطوة الجاية اللي احنا عايزينها دلوقتي ونخطط لها وناخد لها اكشن دلوقتي. والفيجن الكبيرة او الصورة الكبيرة ان انا عايزة اوصل لها دايما قدام عيني، بس دلوقتي انا بعمل ايه؟ بعمل الخطوة دي. ليه يا جماعة؟ لان احنا مش مطالبين ان احنا نخطط كل خطوة في حياتنا. خططوا، وبقول لكم من خبرتي انا الشخصية، خططنا بس ربنا بيفتح لنا ابواب تانية مختلفة، بس ربنا بيشوف لنا سكك تانية احلى واحسن. فاللي احنا خططناه ممكن نغيره ببساطة ونروح لحتة تانية. عشان كده بقول خلي عينيكي على الفيجن او على الصورة الكبيرة، وانتي دلوقتي بتمشي بخطوات القدام، خطوة ورا خطوة ورا خطوة. احنا مراحل، وكل مرحلة في حياتنا بتتطلب حاجات مختلفة، والفكرة كلها انه الناس يبقى عندها مرونة انها تغير ده، لانه في ناس بترفض المرونة دي وترفض التغيير وتفضل بس في السكة اللي هي خططتها. ده مش صح. فحلو ان احنا نخطط، وحلو ان احنا نشوف الفيجن الكبيرة، بلاش نخطط كتير قوي ونقف عند الخطوات فنستصعبها ونقول ما معيش ده وما معيش ده وما معيش ده. زي ما اقولك احنا مراحل، وكل مرحلة انا بعديها بكتسب خبرات جديدة. فلما ابص دلوقتي وانا واقفة دلوقتي في بداية المرحلة الاولى على بداية المرحلة الخامسة، واقول دي محتاجة 1 2 3 4، لا مش عندي، مش هبدأ، مش هكمل، مش هقدر، فاحبط واقعد، ده الغلط. لان انا لما هوصل للمرحلة الخامسة اصلا هتبقى خبراتي مختلفة عن خبراتي دلوقتي، فما تحكموش على ده. عشان كده بقول خلي عندكم مرونة ان انتوا تغيروا التخطيطات بتاعتكم. خططوا، لكن خططوا الاول خطوة بس، ده مهم جدا. صباحكم خيرات الحسين.